السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زبائني الكرام، واش راكم؟ لاباس؟ هذا فيديو la dame هذيك تاع الغرب اللي قالت لي les couleurs اللي قعدوا لك برك عايش، parce que نسيتها، والله غير نسيتها، ما لقيتهاش من الصباح نحوس باش نبعثهم لك. شوفي madame، j'espère راكي تكوني تفرجي باش نعرف les couleurs اللي قعدوا لي برك. ها هذه ال vert كي العادة، عاودنا جبنا منها. هذه nude، noir في ال doré كي العادة. هذه c'est un gris، couleur روعه ثاني ال gris هذا. ال vert olive كي العادة ما يتبدلش. ال marron chocolat اليوم هي تعيلي لي من مكتوبك كي مديتها اللي طاحت لي هكذا واش. الزبائن اللي هضروا في بلال وترقى وقت ما تشوفوا كي يتحلفوا فيكم عاد هم داو اسماواتكم كيما راكم راح يافيشيكم عند جمال بشطوطي كيما راكم. ها marron في الزابق. Un vieux rose. ال rose هذا. ال rouge sang. في ال bleu. ال bleu. والجوتشي bleu nuit. نعاتي الاخرين. هذه كالعادة. تشوفوها مليح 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 انتو عينيكم. tissu يا جماعة و la soie او ماشي النيلون هذاك، فهمتي؟ هكذا ما نقدرش نبينو لك انايا باش تحسي، mais لازم تشوفيه. واللي يشريو علينا par en ligne satisfait remboursé كالعادة. ما تعجبكش الحاجة نرجعها لك، ما تعجبكش الحاجة بشرط قال ماش ال tissu اللي قلت لي عليه، ماش الطرز اللي قلت لي عليه، la finition، الخياطة. هادو راهم جايين من دبي، ماشي كيما اللي راهم يجيبوا فيهم منا من الترك ومنا مش على بالي ويقول لك c'est pas la même chose باش نتفاهموا. كاينه هادي هذه تقدري تلبسيها مع اي حاجة، ماشي ما عرفتش كيفاش تلبسوها، mais حبيت نقول لك tellement classe تلبس مع اي حاجة تجي مليحة. بلال ما مشي يسمعوا فيك ماشيتهم. اه يهضر مع زميلي. couleur هايلة هذه. طربق هي وكوتشي، كوتشي الحمراء هذيك. طربق هايلة. لا قول لك شي حاجة طربق يا خا. طربق. طربق الجماعة اللي ما يفهموهاش، طربق هذه حاجة top حبيت، هي top. وكي هضرة بالتاع طربق top طربق. ها كوتشي. كاين الفيرساسي هذه ثاني من اروع ما يكون. c'est pas فيرساسي اللي ما فهمناش، ارمس ولا فيرساس؟ فيرساس فيرساس. هذه فارسي ارمس، فارسي ارمس. c'est. C'est bon. كاين les vestes هادو. زبايني كرام، هذه cuir، ماشي skaï هذاك اللي يريح ولا. شوف هذه راهي cuir، c'est un modèle français مع حجاب مع جلباب مع جين كيما حبيت، حاجة اللي تلبسيها معها كل جهة هي. داك هذا عاودنا جبنا منهم كي العادة، انا زدنا جبنا من ال noir قدام هنا باه يشوفوه مليح. la fermeture راهي حديد ماشي تزيد هذيك اللي تطرطق. عندك une poche تاع ال portable، poche للدراهم، وهذاك شنو عندك حبات اورو تحبي تماسكيهم ماسكيهم هنايا parce que فيه trois poches الداخل، في ال léopard في ال python. زيد تاع التليفون هم شافوها. جبنا ال doré، لا شافوا l'argenté برك، شافوا l'argenté تاع التليفون سواري، عاودنا جبنا ال doré. D'accord. Les ceintures هادو صورتهم؟ ما صورتهمش. مالفين نجيبو غير ال doré وال noir، جبنا لكم les couleurs، اللي حابة تبدل les couleurs راهم فيها. وكاين plusieurs modèles، كاين هذه تاع الحجرة l'argenté، كاين هذه في ال doré، كاين في ال noir، كاين هذه ثاني جبناها جديدة، هذه روعه. شوف كيفاش نديرها. زباين الكرام، si نعطي لهم هذه، هذو les ceintures. شوف هادو les ceintures تاع بكري، هذوك اللي تهزو اللي دات اللي تحب les pochettes تاع الهنوده، هادو هما اللي تندير معاهم ensemble العباية، يعني ما تحبش تزرقيط ولا حجر ولا ذاك. ها très bonne soirée à tout le monde، à demain ان شاء الله، السلام عليكم.